كاين خلاد. خلادن، غادي نمشي عندهم خلادن تما. خلاد كاين تما بن علا، انا بن علا رمضان. شحال ديال الاسماء ديال العائلة اللي كيديروا بن علا؟ زيد شكون؟ انا بن علا. بن علا. بن علا رمضان بعدا. وكاين كاين قاده. قاده، قادويين. واه قاده، لا الكنية قاده. كيديروا قاده. واه. وكاين عثمان. هما ما شاء الله بني وكلين. تبارك الله. هانتوما كلشي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما تشوفوا انا كنتواجد هنايا في الطريق اتجاه دوار اجدير، يعني مجد ضريح سيدي علي بن بكان. ان شاء الله نديروا واحد الجولة تما ونشوفوا ديك الدواوير يعني المهجورة اللي باقية تما في الدوار اللي باقية. ان شاء الله هذه هي الطريق ديال اجدير سيدي علي بن بكاي، تما الضريح ديال سيدي علي بن بكاي راه تما كما كتشوفوا. انا هذه هي الطريق ديالو ديال قبيلة اجدير، يعني فيها البكاويين، فيها بزاف ديال العائلات اللي فيها هنايا. عطيونا اللايك وشاركوا في القناة وتبعوا الفيديو الى اخره. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما تشوفوا انا كنتواجد هنا في واحد المسجد صغير ديال سيدي علي بن بكاي، يعني ضريح سيدي علي بن بكاي. هذا مسجد كما غادي نوري لكم. هذا المسجد هذا اللي يعني كيجي في الطريق ديال ورطاس بركان، من نخرجوا من بركان فوتو ورطاس وكنطلعوا مع الطريق ديال اللي فيها كنكاسور، ماشي الطريق ديال الكوترون وانما كنكاسور، وكنطلعوا كنلقاو ضريح ديال سيدي علي بن بكاي. راه تما دوار كبير، تما راه دوار كبير كما تشوفوا. هذا راه مسجد اللي راه قدامي، هذا راه مسجد سميتو مسجد الخضراء، من اقدم المساجد في هذا الدوار هذا. على ما كيقول لك اودي راه فيه ازيد تقريبا من 80 عام مبني هذا المسجد هذا، وداروا يعني عاودوا يعني ترميمه، عاودوا الترميم ديالو وصلحوه كلشي كما كتشوفوا هنا. كما تشوفوا انا راه داخل الدوار ديال اجدير، انا داخل الدوار. هذا هو المسجد كما يبان لكم هو، والضريح ديال سيدي علي بن بكاي هو من على اليسار، وانا غادي نمشي بالاتجاه ديال المسجد ديال سيدي علي بن بكاي او اجدير كما يسميوها. هذا الدوار هذا كما كتشوفوا انا وصلت للدوار هنا ان شاء الله بحول الله. وتقريبا هاد الدوار تقريبا واحد النسبة قليله اللي ساكنة هنا في هاد الدوار هذا، تقريبا كاع مواليها هاجرين للمدينة والخارج ولا. وكاين بعض الناس اللي باقي ساكنين هنايا، وكاين الناس اللي عندهم باقي الاصل ديالهم هنا كيسكنوا بركان ولا شي مدينة اخرى، كل تقريبا اسبوع ولا سيمانه ولا السبت ولا الحد كيجيو هنايا، كيجيو هنا البلاد ديالهم الاصل ديالهم، يتفقدوا الاصل ديالهم. كاين اللي كيجيو عندهم. كما تشوف هذا هو المسجد ديال اجدير، هذا هو الدوار كما كتشوفوا، وهو الدوار هنا اجدير. غادي نمشيو ندخلوا داخل الدوار، نشوفوا الازقه ديال الدوار نشوفوها كي دايرة. ها كتشوفوا هنايا بحال نسبه قليله اللي باقيين ساكنين، كلشي تقريبا هجروا، كلشي هجروا هنا كما كتشوفوا، كلشي كل واحد فين مشى. اللي باقي الاصل ديالو باقي شي دوار هنايا الدار ديالو، ولا راه كل مرة كيجي هنا يتفقد الاصل ديالو، كيجي هنا يضرب دوره السبت ولا الحد ولا مع الابناء ديالو هنا. كما تشوفوا هاد الدوار كيتكون بزاف ديال العائلات، كاين عائلات جلوليين، اعرابيين، كدانيين، بكاويين، كاين بزاف ديال العائلات اللي كيتكونوا بهذا الدوار هذا. كما كتشوفوا دوار سيدي علي بن بكاي هذا، هذا هو دوار سيدي علي بن بكاي. تبارك الله جمالية ديال الطبيعة بهاد الامطار الاخيرة اللي صبت الشتاء، الحمد لله يعني الجو مزيان. كما كتشوفوا هاد الدوار كيفاش دايرين، ها تبارك الله الناس عايشين تقريبا كلشي بالفلاحه هنايا، تقريبا كلشي عايشين بالفلاحه هنايا. الدوار سيدي علي بن بكاي كما قلت لكم راه فيه بزاف ديال العائلات اللي كيتكونوا في هاد العائلة هنا ديال سيدي علي بن بكاي كما كتشوفوا تبارك الله. وهذا المسجد، هذا المسجد ديالو، المسجد هنايا، وهذا الضريح هذا. كتشوفوا هذا هو المخرج ديال هذا الدوار. هنا نخرجوا باش نطلعوا ان شاء الله، نديروا واحد الجولة عاوده في بني وكلان ان شاء الله بحول الله، ونمشيو حتى للدوار اخلال، واحد دوره خفيفة وصافي. نوريكم شي فيديوهات ان شاء الله ديال ديك المناظر وهاد الشتا اللي صبت هذه ان شاء الله بحول الله. هذا هو دوار خلاد، ها هي مكتوبة هاد البلاكه هنا، ها هي دوار خلاد، ها هو هنايا دوار خلاد، راه ها هو هنا كما تشوفوا. هذا هو دوار خلاد، هذا خلاد كما واو. يا سي هاد الدوار تمزيرت. تمزيرت. واه تمزيرت، وكاين يدفان راه شوية لتحت، ها هي. كي سميتو؟ يدفان. يدفان، واه يدفان، يدفان. كاين يدفان، كاين تمزيرت، كاين خلاد. خلادنا غادي نمشي عندهم خلاد تما. خلاد كاين تما بن علا، انا بن علا رمضان. شحال ديال الاسماء ديال العائلة اللي كيديروا بن علا زيد شكون؟ انا بن علا. بن علا. بن علا رمضان بعدا. وكاين قاده. قاده، قدويين. واه قاده، لا الكنية قاده. كيديروا قاده. واه. وكاين عثمان. عثمان. عثمان واه. هذو الاسم العائلي يديروا عثمان. العائلي واه، كاين تما ثلاثة اللي كاين. كاين ثلاثة اللي كاينين. واه كاين بن علا، كاين قاده، وكاين عثمان. وهذيك الماء اللي راهم يسقيو بها تما، كاين شي عين تما ولا عين ولا سقاية؟ هتيت نساسين؟ واه. واه العين واه عند الخروب. هذيك ماشي ديال l'ONEP ديال الدولة الماء ولا ديال لا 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 تاع تمزير. ديال العين. واه العين تاع تمزير تاع تيت نساسين. صافي. ديال تمزير. راه عند الخروبه شفتها؟ غادي نمشي لها الخروبه، غادي نمشي لها تما ان شاء الله. هذاك هو دوار خلاد. صحيت. وطلع الفوق يجدين وعين الماء، تعرف عين الماء؟ العين ما عرفت يجدين هذوك مشيت لهم انا. البلاد هنا زينة وياك. الله يرحم خصها غير الشتاء. خصنا غير الشتاء الحمد لله. ونطلبوا ان شاء الله المنتخب ديالنا ينجح اليوم. ان شاء الله بحول الله، ان شاء الله بحول الله. تلاقيت معك هنايا ان شاء الله غادي ننجحوا. الربحه ان شاء الله بحول الله، ان شاء الله. ولا شافي الملك ديالنا. امين بارك الله فيك. الله يشافيه راه مريض مسكين، الله يقعد وسادو. امين. ان شاء الله هذا الكاس يدخل عليه بالشفاء والهنا ان شاء الله. شكرا الله يحفظك بارك الله فيك، شكرا. انت كاسمك الله. كما تشوفوها انتم هذه الطبيعة هنا ديال بني وكلان، هذه بني وكلان كما تشوفوها هي بني وكلان. الربيع كلشي يطلع، هو الجامع ديال بني وكلان كما كتشوفوا، هذا هو الجامع ديال بني وكلان، هو الجامع ديال بني وكلان. الحمد لله هاد الشتا اللي جات عطات يعني المناظر والربيع وكلشي بدا يدير الحمد لله، والعيون بداو يسيلوا تبارك الله. كنتواجد هنا بني وكلان كما تشوفوا، هو الماء بني وكلان تبارك الله. هاد العيون كلشي راه تقول عيون، هما كيسيروا هنا، كيسكيو الفلاحه. هيا هذه هي بني وكلان، كما راكم تشوفوا هذه هي بني وكلان، ها هي بني وكلان. ها تبارك الله، هو العيون ديال الماء كي داير، ها هما العيون الماء كيسيرها تبارك الله. ها هما ما شاء الله، هذه بني وكلان. ها تبارك الله، ها انتم كلشي شو من جايين العيون، السواقي ديال العيون ها هما. ها. تبارك. ها انتم. ها. الخير موجود الحمد لله يا رب العالمين.